اليوم الابره الشرقية جاتكم في style اخر، اليوم الجديد. شوفوا الابره الشرقية وملاقيه بالعقيق، كتجي واعرة هابطة حتى لتحت بالعقيق. هذاك العقيق في ال doré يا اختي، في لون الذهب كتبارك. وشوفوا لي الطرزه في الكميمات، والضرس اللي داير في الكميمات، والضرس اللي داير في القب، وكيفاش جات اللون في اللون انيقه انيقه. عرفتي حمقني هذا الموديل هذا. راه تباع في المحل قبل ما نصورو، في المحل هجموا عليه ما خلاوش باقي. انا قلت ليه خليني نصور كلياناتي يشوفوا اش كاين، ما يمكنش باش يجيو يتقداو. واعر، كملوا تشوفوا الوالو شحال فنين. اما هاد الباج جا top. شوفوا الجمال ديال هاد الباج كيف جا، شوفوا الباج شحال جات واعرة، شوفوا كيفاش كتحمق، ما يمكنش، حمقاتني انا. فيها الخضر الملكي. هذا الموديل لاحظت فيه غير اللوان الزوينين، دوك اللي كيكون عليهم الطالب هما اللي كاينين في هذا الموديل. شوفوا الخضر كيف جاني في اللبسه. هنا راني لابسه غير taille XL البنات. حتى هاد الكرونه، شوفوا الكرونه ديالها شحال غزال، شوفوا كيف جا. عرفتي عجباتني الثوب طيح، في يكون الثوب original راه ما يمكنش كيجي واعر. بنات شوفوا هاد ال noir شحال فن، حمقني هاد ال noir، شوفوا شحال غزال وكيفاش باينة هاد الطرزه ديال الابره الشرقية كيفاش جات فيه، وهاد العقيق كيفاش جا كيتبارك في ال noir. طب بنات اللي باقا ما جات الجلابه هي تجي تقصد لي نيشان. وبالي bleu roi، ال bleu roi البنات، شوفوا ال bleu roi على مزينات وجا واعر، جا top فيها. انا حمقني هاد ال bleu roi كيف جا غزال، جمال ديال هاد ال couleur. هذا راه المسكي يا اختي، هذا تيقولوا ليه المسكي، ما تناقشوش معايا في الالوان. شوفوا شحال فن. اخر لون هو هاد ال bleu marine، ما شاء الله جا واعر. اللي بغى هاد الجلابه détail الجملة يتواصل معنا، التوصيل متوفر، ومرحبا بكم عند البقالي نيكوس. جلابه الكمخه 380 درهم، براندا كتجي هابطة، براندا فنه وباللوينات والشكيلات و les tailles. عرفتي شحال فيها من لون؟ غادي تحاول البنات. جلابه العيد اللي كتبغي ال simple، اللي بحالي ما كتبغي لا عقيق لا زواق، كتبغي بحال هكا، وهذه جلابه انا كتحمقني في العيد، اللون في اللون وال simple. شوف واحد اللوين غزال بال saumon، الا بان لكم نقرب لكم تشوفوا مزيان، تشوفوا اللوين كيفاش داير. واحد ال saumon مخلط معاه ال gris mélange، كتجي بحال هكا زوينة وفنه في اللبسه ديالها، كتحمق. كما تشوفوا الوان كيف. شوفوا هاد ال bleu marine جا فيها واحد ال rose، ما شاء الله واعر تحفة، ولا غلطه في الموديل. شوفوا ال original، الكمخه ال original، شوفوا كيف جات في اللبسه شحال فنه واعر. شوفوا هاد اللوين، هاد الشيبي جا داخل فيه واحد ال rose على مزيناتو، هذا عكس اللون الاولاني اللي بديت به. شوفوا جمال القطعة وكيفاش كتجي في اللبسه ديالها، عرفتي كتحمق كتحمق. شوفوا لون شحال فن، على لون شحال منخوي، النخوه والاناقه، الكرونه مع ال noir، ولا غلطه في الجلابه. شوفوا كيف جات كتبارك. هاد اللوين الفن، هاد الزرق، شوفوا كيف جا هاد الزرق mélangé مع ال gris، شوفوا شحال جا واعر. اصلا هذه كلها فن، الوانها لونين السفلو، بس هي البارد هذا اللون ديالو بارد، كيجي حتى هو فن في اللبسه. شوفوا معايا كيف جا فيه mélangé مع واحد ال gris بارد. وكاين هاد الخضير بارد جا على مزيناتو، هاد ال vert انيق بالعريسات اللي كيجيهم على واحد، هاد العريسات يجيهم فن. شوف كاين هاد الكرونه، هاد الكرونه جا مع rose bébé، شوفوا معايا كيف جا الكرونه rose bébé، تا واعر واعر واعر. هانتوما شوفوا انيق هاد ال couleur. ال bleu roi البنات، الجمال ديال ال bleu roi لا يقاوم، الجمال ديالو لا يقاوم. شوفوا كيف جا زوين couleur هو هاد ال bleu ciel، جا واعر. اللي بغى شي حاجة détail الجملة يتواصل معنا، الثمن 380 درهم détail، اما الجملة قل. ومرحبا بكم عند بقال. لا اناقة هاد الجلابه والجمال ديالها خطف ليا قلبي. شوفوا الجمال ديالها بوحدو، هادي حمقتني بديك الراندا بالحصيره وبالعقيق، هادشي ما يمكنش، ولكن يمكن عند البقالي. جلبت العيد الفنه بالكريب الجوهرة ال original والثوب والخياطه، الخدمة باليد، داكشي على حقه وطريقه، والثمن قل ثمن عند البقالي. شوفوا كيفاش جات في اللبسه ديالها شحال فنه، جات خطيرة بحال هكا، فيها الفتحة الوسط زوينة واللوينات لونين السف، جمال اللون الخضر، لون الحنة، الجمال ديالو لا يقاوم، كتبارك. العقيق اللي منبت كتبارك. شوفوا الجوهر ماشي اي عقيق اللي كيتهرس عليكم بلاستيك، الجوهر والثوب يا سلام، ولا غلطه في هذا اللون، ولا غلطه في هذا الموديل، ولا في هذا اللون، كله واحد. وال gris، شوفوا ال gris شحال فن، شوفوا ال gris على مزيناتو جا في اللبسه، شوفوا شحال غزال واعر. الشاري ولا غلطه، شوفوا الكاشيري شحال غزال، شوفوا الكاشيري شحال فن وكيف جا في اللبسه top. هانتوما شوفوا البنات هاد ال vert canard كيف جا واعر واه. شوفوا بلا ما تقولوا لي كيف جا، انا عرفت واعر top صراحة، جا خطير في اللبسه. شوفوا. اللوين ديال العريسات الزوين الغزال. شوفوا شحال فن، بلا ما تكوني عروسه لبسيه اختي، بلا ما تكوني عروسه برعي راسك بيه. انا خايده deux pièces في هاد التوب واعر البنات. الختام جميل مع هاد اللون الغزال، هاد اللون الباج اللي جا واعر. هذا الكريمي جا كيحمق. اللي بغى يتواصل معنا، الديتاي جمله، التوصيل متوفر، ومرحبا بكم عند البقالي. شوفوا، الحاضر يعلم الغايب، هادي 250 درهم عند البقالي. ال crêpe ال qualité فنه وبال doublure. شوفي ليا الطرزه كي دايرة وال grande taille وال doublure والمخزاني والهماويه عند البقالي négoce. شوفوا كيف جاتني البنات، 250. اللي باقا ما تكساتش في العيد تجي تقصد البقالي. الجلابه فنه كتحمق على قد الجيب ديالك والجيب ديال راجلك. شوفي ليا الطرزه كي دايرة كتخفي، داكشي على حقه وطريقه. كملوا تشوفوا ال pistache الفوشيا. ويلي على ال pistache الفوشيا شحال فني. شوفوا شوفوا شحال غزال، شوفوا شحال فن، شوف وعلى اللوينات. اختي زعمو خذوا لي هاد اللوان راه على مزيناتو. كاين هاد الكراميل اللي جا بهاد اللون بحال الخرشفي، جا واعر واعر. شوفوا شوفوا شحال فن، شوفوا شحال غزال هاد اللون orange مع الزرق. انا هادي ما درتش ليها لكم، ما قلبتهمش، خليتهم بحال هكا. شوف كيفاش كتجي، الا بغيتوها بحال هكا اولا كديروا ليها هاد ال style. حتى هادي جات واعرة انيقه، هاد l'orange مع الزرق. وكاين هاد الزرق اللي جا بال bleu ciel، شوفوا كيف جا فن. شوفوا لي ال bleu roi كيف جا مع هاد ال bleu ciel. وكاين هاد البوردو حتى هو، شوفوا شحال فن، شوفوا كيف جا حتى هو mélangé مع الترابي. كاين الاحمر وكاين ال grenat، شوفوا كيف جاني. وكاين noir جا مخيط بالاحمر، شوفوا ال noir حتى هو شحال فن، شوفوا كيف جا بالاحمر شحال واعر. الترابي اللي جا مخيط بهاد bleu pétrole جا واعر في اللبسه، شوفوا شحال فن كيجي انيق. المهم اللي بغى شي حاجة détail الجملة يتواصل معاهم، ثمن détail 250، الجملة قل، ومرحبا بكم. جمال هاد الجلابه خطف ليا قلبي من بعد الاقبال الكبير عليها، ومن بعد ما كانت ب 280 اليوم ب 250. توب ال crêpe ال qualité الفنه، خديت منها لخالتي، انا حمقاني، قلت لها غتلقاي ما احسن من هذا الموديل تعيدي به. كتجي فنه évasée، les tailles من L حتى 3 XL، كتجي بحال هكا ديال النمر. بغيتي تلبسيها بهاد ال style بحال هكا simple تلبسيها، كتجي فيها هاد الطرزه ديال الدبانه وغزاله. شوف كيف جات في البيسه ديالها شحال فنه، الموديل غزال ولا غلطه. شوفوا شوفوا شوفوا، كلها noir ما فيهاش التلوينه هذه، كاين فيها غير noir. الثمن 250 و les tailles متوفرين L XL double trois. شوف غا ال XL ديالها وشحال وافيه، ما بالك بال trois. البنات بالي قبل مثالي، هذه ما تقيم احسن هذه تاخذها العيد. شوفوا 250 غير ثمن détail، ثمن الجملة راه قال كيف ولفناكم ديما. واللي بغى شي حاجة مرحبا بكم عند البقالي. جلبت الراندا بالكريب الكوريا وال crêpe ال original، كتجي فن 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 في اللبسه ولويناتها لون ينسي في اللون، كتجي اللون ولكن الراندا باش مخدومة بلون واحد اخر. شوف هنا mélangé بال beige، جا الاحمر والبيج واعرين. شوف كيف جات في اللبسه ديالها، والدرس اللي كاين في les manches mélange ما بين الاحمر والبيج، كتجي évasée غزاله في اللبسه ديالها، لويناتها couleur ينسي في الاخر. هاد الموف انا لابسه فيه غير taille L، شوفوا كيف جا الموف، جا مخيط بواحد ال sable غزال. هنا الا بانت لكم هاد الحصيرة عوجه شوية حيت taille صغر مني. شوف القب عجبني كيفاش الطريقة كيفاش داير القب والدرس اللي كاين واللون اللي تميلونجا به شحال غزال. الكرونه والجمال ديال هاد الكرونه ما يمكنش كيف جا فيها الكرونه top. حتى هو مخيط بالبيج وتا هو لابسه في taille L، داكشي اش كيبان لكم بحال هكا مضيق. اخر لون فيها هو هاد ال bleu marine، شوفوا شحال جا غزال. اللي بغى هاد ال modèle détail الجملة يتواصل معاهم في هاد النوع من التوصيل متوفر، ومرحبا بكم عند البقالي.